مع حلول شهر رمضان تكثر الأسئلة المتعلقة بتناول الأدوية في هذا الشهر الفضيل، وتشير بعض الملاحظات في العيادات والدراسات إلى أن بعض المرضى يغيرون علاجاتهم في رمضان من عند أنفسهم دون استشارة أطبائهم، وهناك من يأخذ علاجه كله دفعة واحدة عند الإفطار. كما كنعرفوا رمضان شهر الصيام والمغفرة والطاعة. غير هو كنلقى مرضى السكري كيلقاو صعوبات خلال هذا الشهر، حيث عندهم أدوية خاصهم يتناولوها في الوقت المحدد. وكما كنعرفوا رمضان في الصيام خاصنا نصبروا طيلة النهار إلى غاية المساء. دونك كيفاش نقدروا نبدلوا هذا السيستم ديال تناول الادويه من الصباح للمساء دون ان ينعكس على صحه هاد المرضى؟ سؤالي للدكتور هو يعني في شهر رمضان بزاف ديال الناس كتكون الامراض مريضه بالامراض المزمنه، مثلا مرض السكري، الضغط الدموي. يعني شنو انت كدكتور، ما هي الطريقه العلميه باش يتناولوا الادويه ديالهم في شهر رمضان؟ واللي كنصح به المرضى انهم قبل ما يغيروا وكانت كنشوفوا مجموعه من المرضى انهم في خلال شهر رمضان النوع الاول كاين كيتوقف على اخذ ادويه ديالو في هذاك الشهر. النوع الثاني كيحاول ياخذ الجرعات اليوميه ديالو، عنده مرتين او ثلاث مرات في النهار كيحاول ياخذهم مره واحده في المساء. النوع الثالث اللي كيغير التوقيت الزمني ديال الادويه ديالو بدون استشاره ديال الطبيب. هنا كنصح بهم انه ومن الاحسن انه قبل رمضان يحاولوا يزوروا الطبيب المعالج ديالهم واستشروا معاه على حسب المده الزمنيه المناسبه باش ياخذوا الدواء، حيت كنعرفوا ان فعاليه الدواء هي مرتبطه ارتباط كبير بالمده الزمنيه ديال اخذ الدواء. إن توقيت أخذ الدواء مهم جدا كأهمية الجرعة الدوائية، ولكل دواء مدى زمني معين يعمل من خلاله. فهناك بعض الأدوية مداها يصل إلى 24 ساعة وهي قليلة، وأكثر الأدوية انتشارا يصل مداها إلى 8 و12 ساعة، أي أنها تؤخذ مرتين أو 3 مرات، بالإضافة إلى نوع آخر يؤخذ 4 مرات لكنه قليل جدا. بالنسبه للمرضى اللي كيعانيوا من داء السكري، كنعرفوا ان داء السكري عندنا فيه نوعين. النوع الاول الانسولينو ديبوندون، بالنسبه لهاد الناس كيكون العلاج ديالهم كيرتكز على الحقن بالانسولين. كاين الناس اللي كياخذوا حقنه واحده في النهار، هذاك ما كيتطرحش المشكل، دونك الا كياخذها في الصباح الحقنه يمكن يغيرها في المساء مباشره بعد السحور. بالنسبه للناس اللي كياخذ لنا جوج الحقن ديال الانسولين في الصباح مثلا وفي المساء، هنا الاولى ياخذها ديال الصباح ياخذها بعد السحور مباشره، والحقنه الثانيه ياخذ ديال المساء ياخذها بعد الفطور.
هنا فين قلنا ان كنصحوا المريض بانه يحاول يستشير مع الطبيب ديالو قبل رمضان. علاش؟ لان بحال مثلا عوض الا كان مثلا ما يستطيعش يدير 2 حقن في المساء ديال رمضان، يقدر يعوض له حقنتين، حقنه واحده من فصيله الانسولين اللي هو بطيء، يعني انسولين اكسيون لونت، الفعاليه ديالته كتكون بطيئه وكتدوم لنا مده طويله. بالنسبه للنوع الثاني لداء السكري، النوع الثاني اللي هما انسولينو ريزيستون، هادو بالنسبه للعلاج ديالهم كيرتكز على اخذ الاقراص لي بيغوانيد اي لي سولفاميد اي بوغليسيميو. كاين المرضى اللي كياخذوا اقراص مره واحده في النهار، كاين دونك عندهم بالنسبه للعشيه جرعه واحده ياخذوها بعد الفطور، وبالنسبه للناس كياخذوا في الصباح وفي المساء، جرعه الصباح ياخذوها بعد السحور وجرعه المساء ياخذوها بعد الفطور مباشره. بالنسبة للأدوية التي تؤخذ مرتين في اليوم فهذه ليست مشكلة، إذ يمكن أخذها عند الإفطار والسحور بعد استشارة الطبيب بطبيعة الحال. أما الأدوية التي تؤخذ 3 مرات فيمكن في كثير من الحالات أخذ الجرعة الأولى عند الإفطار، والثانية عند العشاء، والثالثة عند السحور، ولكن هذا لا ينطبق على كل الأدوية للأسف، خاصة في فصل الصيف حيث الليل قصير والنهار أطول. لهذا يجب أخذ رأي الطبيب المختص قبل أي تغيير تكون له مضاعفات غير محسوبة. بالنسبه للناس اللي امراض كيعانيوا من امراض مزمنه، مثلا داء القصور الكلوي، داء القصور الكبدي، امراض القلب، ارتفاع الضغط الدموي، وداء السكري، ان الطبيب كينصحهم انهم في شهر رمضان انهم يفطروا، لان الصيام كيقدر ياثر على الصحه ديالتهم فيما يخص اخذ توقيت زمني لاخذ الادويه، الا ان البعض منهم كيحاول انه واخا كينصحوا الطبيب انه يفطر كيصوم. هنا ضروري ما يستشير مع الطبيب ديالو بانه قرر انه يصوم باش كيعطيه المواعيد الخاصه والتوقيت الزمني لاخذ الادويه ديالته، لان كنعرفوا ان خصوصا بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من داء السكري في خلال الصيام ديالتهم كتنقص لنا نسبه السكر في الدم ديالهم خلال النهار، كتنقص لنا نسبه السكر في الدم. اذا قبل انهم ما يقرروا يصوموا لازم يستشيروا مع الطبيب، وكيلزمهم بانهم مع الصيام يلتزموا بالادويه ديالتهم، ويلتزموا خصوصا بمراقبه نسبه السكر في الدم. هذا بالنسبة للأمراض الشائعة والمعروفة، لكن بالنسبة للمصابين بأمراض مزمنة فلا يمكن أن يقدم المريض على أي تغيير في مواعيد تناول الأدوية إلا باستشارة الطبيب المختص، بحيث يعمل الطبيب على أن تكون الجرعات متباعدة قدر الإمكان حيث يمكن المصاب من أداء فريضة الصوم. وبالنسبه للسيدات الحوامل كذلك في خلال شهر رمضان الطبيب كينصحهم بانهم ما يصوموش، يعني كنخافوا على داك الجنين ديالهم، وانهم كيكونوا متبعين واحد الحميه غذائيه، وخصوصا الحوامل اللي كيتصابوا بمرض السكري في ديك الفتره ديال الحمل ديالهم، انهم الاحسن انهم ما يصوموش. وبالنسبه للادويه، يعني الادويه اللي كتقدر تاخذ المراه الحامل، ماشي جميع الادويه يجوز للمراه الحامل انها تاخذها. نعطيو على سبيل المثال بالنسبه للادويه ديال الصداع لي زونتالجيك،
عندها الحق انها تاخذ دو باراسيتامول. يساعد المريض طبيبه من خلال تناول الأدوية لجرعات محددة وفي مواعيدها، وأي تغيير قد يسبب مشاكل صحية تنعكس على المريض لا قدر الله. ومن النصائح يمكن اتباعها ندرج: لا تتوقف عن تناول الأدوية من تلقاء نفسك. لا تغير مواعيد الدواء إلا باستشارة الطبيب. تناول الأدوية والطعام إذا أخبرك الطبيب بذلك. في حالة حدوث أعراض جانبية بعد تناول الدواء في رمضان، قم بزيارة الطبيب على الفور. أرحب بكم من جديد في فقرة غذاء ودواء. يحتوي الخيار على الكثير من السوائل المفيدة والرائعة التي يحتاجها الصائم، والتي يستطيع أن يحتفظ بها الجسم لمدة أطول خلال فترة الصوم، بعكس بعض السوائل التي يتخلص منها سريعاً ويساعد على تخفيف الاضطرابات العصبية، فضلاً عن احتوائه على ألياف السيليلوز الغذائية التي تساعد معدة الصائم على هضم الطعام بصورة أفضل. الخيار من النباتات المدرة للبول بطريقة نافعة جداً للصائم، والتي تمنع تكوين الحصوات لدى الصائم، ومهدئ للأعصاب ومزيل للتوتر، كما يساعد الصائم على ضبط النفس واعتدال الحالة المزاجية لديه. للخيار فوائد أخرى، فهو يحتوي على عدة عناصر مهمة يحافظ من خلالها على نضارة الجلد وطراوته، ويغذي عضلات الوجه، ويمنع علامات الإجهاد خلال ساعات الصيام الطويلة. فهو يتمتع بخصائص مرطبة ومطهرة وملطفة وملينة، ويعتبر من المواد التي تناسب جميع أنواع البشرة.